intitulé La peau et le soleil, كما تعرفوا Cette conversation va être enregistrée. كما تعرفوا سيف دخل وبدات تسخن الدنيا، وشنو اللي لازمنا نعملوا وشنو اللي ما لازمناش نعملوا، وشنو ما لي بيان في دو سولي وكيفاش نحميو نفسنا. هذا الكل ان شاء الله باش نشوفوه معنا في البريزونطاسيون تاعنا تاع اليوم. دونك كان في الاخر بالكل بتاتخ فماشي دي كيسيون، دونك ماذا بينا نخليهم في الاخر، نحاول نجاوب على سؤالاتكم الكل ان شاء الله. وفوالا وان شاء الله تعجبكم الفورماسيون هذيا. Donc, je vais commencer par partager l'écran. Donc, le thème comme convenu, la peau et le soleil. كما تعرفوا باش نشوفوا مع بعضنا لو رayonnement solaire. الشمس هي بيدها مناش متكونه، وشنو ما لي ديفيرون غيون اللي موجودين في الشمس، وشنو ما الباهي وشنو الخايب نتاعهم. نخافوا منه نجم يكون لانمي نتاعنا. الفوتو بروتيكسيون ناتوريل، احنا عندنا اون فوتو بروتيكسيون باش نشوفوها مع بعضنا، ولي بروتيكتور سولير وشنو هي لا ريبونس ارفيا. لازمنا نعرفوا اللي لو سولي هو شنو حسب رايكم. دونك سي ان اسtre باش يعطينا دو لا لوميير، باش يعطينا الضوء وباش يعطينا السخانه للارض. وهذا والغيتم الغيتم لا في ا سا سيرفاس. معناتها الشمس تظهر يجي الليل، وك الشمس كما تعرفوا الدور، وفوالا باش تعطينا لا لوميير وباش تعطينا بوكو دو بيانفي باش نشوفوهم مع بعضنا. Donc la lumière de cet astre باش يعطينا un temps ensoleillé وباش يعطينا un beau soleil. شكون اللي ما يحبش الشمس؟ وشكون اللي ما ديجا كي نقولوا شمس نقولوا بون هومور، كي يبدا الطقس حلو سورتو في الربيع ولا كي يبدا تسخن الدنيا شويه. un petit blocage au niveau de la présentation. Voilà. هوني باش نشوفوا مناش متكون لا لوميير دو سوليل، مناش متكونه، مناش قاعدين تشوفوا جو بونس في الاكران. دونك متكونه من ان انسامبل دو ريون. نعرفوا فما لو في ا، لو في بي و لو في سي. les UV هما ils sont invisibles واللي هما ils sont responsables du code soleil. ومن بعديك باش نشوفوا كيفاش هاللي ريون هذوما الانا نيفو من البشره باش au niveau des couches de la peau وين باش يضربوا surtout. وعندنا زاده les infrarouges qui sont invisibles mais qui sont responsables de la chaleur. هما اللي يعطيو السخانه. وهنايا c'est la composition de la lumière blanche. Voilà. Et donc les couleurs اللي باش يعملونا la lumière blanche اللي باش تضوي الدنيا. باهي توا باش نشوفوا اسكو لو سوليل سي ان امي، عنده بوكو دو بيانفي على البشره نتاعنا وعلى البدن. كيما اما لازم يكون بيان سور ا فيبل دوز، ما يلزمناش اون سيكسبوز على خاطر سوا ديزون لو سوليل اي ان امي، على خاطر الشمس معناتها عنده دي بيانفي على البدن وعلى البشره. دونك اون فا معناتها كيما نقولوا اون سيكسبوز برشا ولا من غير حمايه ولا اللي هو. اول حاجه كما قلت قبيليك يعمل اون اميليوراسيون دو لومور، معناتها كي يبدا الطقس حلو وفما شمس وكل نبداو فريمون عاملين كيف وعاملين جو ونحبوا نخرجوا نتحركوا اتسيتيرا. حاجه اخرى وقت اللي يدخل للصيف باغ اكزومبل برشا عباد حتى اللي عندهم مثلا بوسي دكني ولا عندهم مشاكل نتاع حب شباب ولا اللي هو برشا عباد يقول لك انا في الصيف ما عادش يظهر، معناتها يتخبى. معناتها فما اون نيت اميليوراسيون دو لاسبي دو لا بو غراس او سوليل. علاش؟ على خاطر القشره elle s'épaissit un peu. Donc الحبوب يتغطاو quelque part. Mais bien sûr ceci dit que ما ينحيش هو لاكني، اما يخبي، il améliore l'aspect نتاع البشره. وما ننساوش زاده اللي le soleil il participe à la synthèse de la vitamine D ou à travers الجلد.
معناتها كونت اون سيكسبوز لازمنا نعديو على قليله ان كاردور واحنا مثلا اكسبوزي يدينا ولا حتى ولا ساقينا ولا اللي هو في الشمس من غير بروتكسيون باش نجموا نعملوا لا سانتيز دو لا فيتامين دي اللي هي اللي امبورطونت باش تعمل لنا الفيكساسيون تاع الفيتامين سي على السكوليت نتاعنا. دونك باش نولي نفهموا قيمه لو سولي، قيمه الشمس هذيا على البدن نتاعنا وعلى الهيومور وعلى برشا حاجات. مي لازمنا زاده كيف اون نوت كو الشمس ا بوتيت دوز، ديما نقولوا رانا هنايا في البوتيت دوز، مش اون سيكسبوز من الصباح لليل على خاطر باش يتخبى لاكني، ولا من الصباح لليل على خاطر باش نعملوا لا سانتيز دو لا فيتامين دي ولا اللي هو برشا الشمس تعاون برشا عباد اللي عندهم مثلا سيغتين مالادي دو لابو، كيفاش مثلا الصدفيه اللي هي اسمها بسوريازيس. اون جينيرال بالشمس لاسبي زاد كيف نتاع البشره اللي في البارتي اللي atteint du psoriasis راهي elle s'améliore كيف بالنسبه للفيتيليغو، ناخذوا شويه لون نجموا اون اتينيو لاسبي دو فيتيليغو اللي هو البراس. حاجه اخرى برشا طب لي ديرماتولوج يستعملوا لي UV اللي هما معناتها لا كومبوزيسيون دي ريون معناتها UVA ولا les UV en général, mais à faible dose pour soigner quelques problèmes dermatologiques نتاع الجلد. Donc هوني نقولوا le soleil c'est notre ami، يعطينا برشا حاجات باهين للبدن وللبشره. هنايا باش نشوفوا كيفاش les différents rayons وين شنو لي زيفي نيجاتيف نتاعهم وشنو لي زيفي بوزيتيف نتاعهم و à quel niveau de la peau ils interviennent. لازمنا نعرفوا اللي سي فري معناتها نفرحوا كي يجي الصيف وون فو برونزي اتسيتيرا، نحبوا ناخذوا لون باش اللون نتاعنا يتبدل تعطي اون بون كولور وكل، مي ما ننساوش لا بروتيكسيون خاطرها الي تري امبورطون. وهوني علاش جي سوليني سو بوين لا باش نشوفوا لي ديفيرون ريون كيفاش il traverse les différentes couches de la peau. باش نبداو كما قلنا قبيليكا les rayons du soleil متكونين من l'UVB, l'UVA et les infrarouges. les UVB اللي نسمعوا عليهم برشا واللي هما ils sont responsables باش يعطيو le bronzage والسنتيز زاد كيف de la vitamine D. ونشوفوا هنايا اللي le rayon UVB il peut arriver حتى au niveau du derme. معناتها 8% il pénètre 8% au niveau du derme et 20% au niveau de l'épiderme. معناتها c'est une pénétration quand même assez plus ou moins profonde. l'effet positif نتاع l'UVB هو يعطي léger bronzage ويساهم في السنتيز نتاع الفيتامين دي اللي هي elle est très importante pour fixer la vitamine C au niveau du squelette. L'effet négatif, malheureusement, c'est les coups de soleil. Les coups de soleil sont provoqués en général mais les UVB. Oui, ils perturbent les noyaux cellulaires, les noyaux des cellules cutanées. Oui, c'est les cancers cutanés. هذايا بالنسبة les UVB. بالنسبة les UVA اللي هما c'est des rayons من الشمس les rayons du soleil. Les effets négatifs des UVA واللي هو récemment معناتها عرفنا اللي هما يساهموا في الفييسمون كوتاني، في الفوتو فييسمون كوتاني. معناتها العباد اللي s'expose beaucoup au soleil من غير حماية راهو باش نشوفها حتى كان يعمرها 30 سنه باش نلقاو ان فييسمون كوتاني، وبعد باش نشوفوا سيغتان كا للعباد اللي معناتها كي سيكسبوز وشنو هو لاسبي دو لا بو كيفاش يولي. وزاد كيف يساهم في لاباريسيون دو سيغتان كونسير كوتاني. Les UVA يعطي un léger hal immédiat معناتها لو ريون كي يضرب سور اون بو طبعا بعديك باش نشوفوا حتى مثلا في لي فوتوتيب كيفاش لا ناتور مثلا لي كولور شنو هما اللي نتحصلوا عليهم بالنسبه للي ديفيرون فوتوتيب شوفوا بعديك. Donc l'effet positif يعطينا la jolie couleur on va dire du bronzage immédiatement, mais ما ننساوش اللي l'UVA il est encore plus profond
ce rayon-là, où il peut arriver au niveau du derme, qui est la deuxième couche de la peau, يخلط حتى ال 20% في البénétration au niveau de cette couche-là. Donc, il est quand même assez profond. Avec علاش هوني نركزوا et on souligne على la protection à travers, bien sûr, les écrans, etc. On va voir ça en détail. نتعدى les infrarouges. C'est également des rayons qui composent les rayons solaires. Ça fait partie des rayons solaires. Les infrarouges, ils ont des coups de chaleur, ils s'achnent, d'accord? Donc, ils ont une sensation de chaleur. Ou récemment, certains traitements à travers les infrarouges, au niveau pour la régénération cellulaire ou pour un effet, on va dire, anti-âge. C'est vraiment des études bien étudiées. La chaleur, elle va activer la régénération cellulaire au niveau du derme et donc on va se retrouver avec des nouvelles cellules jeunes, etc. Ce n'est pas notre objectif, mais les infrarouges ont une sensation de chaleur, c'est l'effet positif, ou l'effet négatif, c'est des coups de chaleur et il va bien sûr potentialiser les effets des radiations UV, UVA ou UVB. حاجة أخرى لازمنا نلاحظوها زاد كيف اللي le rayon infrarouge ينجم يخلط profondément au niveau de l'hypoderme. Il est vraiment très profond. وذاك علاش لازمنا ديما نردوا بالنا. بالنسبة للريونمون لازمنا نعرفوا زاده اللي l'altitude معناها البقعة اللي احنا فيها ماهيش مش كيما باغ اكزومبل on s'expose معناتها وقت اللي نمشيو في la neige on fait du ski ou autre في الجبل عندنا l'altitude de بعيدة وقريبة donc on a une réflexion et une diffusion solaire de 85%. إذا كنا في البحر وهنايا العباد اللي qui sont en général sur les montagnes والفما اللي يعملوا les skis etc. هذوما العباد تلقاهم vraiment bien bronzés voire حتى معناتها surtout s'ils protègent pas les coups de soleil يخطفوا rapidement وضربة الشمس تكون vraiment قوية surtout si on se protège pas. بالنسبة au niveau du sable في البحر par exemple في البحر واحنا في الرمل مانيش في الماء عندنا 17% من الريفليكسيون ديفيوزيون سولير. معناتها باش تعرفوا البلاصه اللي احنا فيها لو pourcentage de la réflexion et de la diffusion solaire. بالنسبه كان نبداو في البحر bien sûr عندنا 5 à 20% وكان نبداو بعاد معناتها gazon air piscine etc. عندنا 3% de معناتها de réflexion. Donc هذا par rapport au rayonnement. اسمع Oui. جست حاولوا نحكيو ماكسيموم شويه بالعربي باش نجم الكلام يكون واضح للعباد الكل ويعطيك الصحه. باهي داكور ميرسي. باهي هنا باش نشوفوا زاد كيف on a expliqué قبيليك مثلا les rayons UVA UVB وين ils interviennent par rapport aux différentes couches de la peau. Donc, on a les UVB au niveau de l'épiderme, on a 2%, c'est des rayons énergétiques, mais ils ne pénètrent pas vraiment. Les UVA, donc on a 98%. Maintenant, ils sont vraiment très profonds au niveau du derme, 98%. Ils sont peu énergétiques, mais ils sont vraiment très pénétrants. Donc, حكينا قبيليك على le soleil qui est notre ami معناتها صاحبنا ينجم يعطينا حاجات بوزيتيف بالنسبه للبدن نتاعنا ولا بالنسبه للبشره مي زاد ينجم يكون زاد العدو نتاعنا للبشره نتاعنا ويعمل لنا برشا قلق وبرشا مشاكل. دونك لازمنا نعرفوا اللي surtout les UVA
UVB اللي حكينا عليهم قبيليك ils accélèrent le vieillissement cellulaire معناتها يساهم باش يعطينا هاك الفييسمون واباريسيون دي ريد تري رابيدمون معناتها نشوفوهم ياسر كيما قلت ليكزامبل نتاع قبيله نجم تكون عندنا عبد عمره 20 ولا 25 سنه يقعد ياسر في الشمس كيما لو كا مثلا نتاع نساء اللي في الفلاحه يخدموا من غير ما يحميوا انفاسهم من غير ما يحميوا الجلد نتاعهم نشوفوهم تلقاها صغيره في العمر مي عندها ان اسبي تاع بشره اللي هو ينجم يكون لاج ماهوش ما يركبش على لاج كوتاني نتاعها علاش على خاطر ما فماش حمايه وما فماش ايكران توتال وما فماش اون بروتيكسيون دونك اذا كان لي يو في بي sont depuis très longtemps impliqués في القلق هذايا دونك زاد كيف عرفنا récemment اللي لي يو في هما بيدهم يساهموا في هالفييسمون كوتاني ويعطيو برشا مشاكل بالنسبه للبشره نتاعنا. حاجه اخرى لي غيون هذوما الكل ils sont responsables معناتها ديما نعاود نرجع ونقول اذا كان ما نحميوش البشره نتاعنا باش يكون ريسبونسابل في لاباريسيون نتاع لي ريد اللي هما التجاعيد. حاجه اخرى اللي هي مشاكل نتاع براتيكمون النساء الكل خاصه اللي ما تحميش نفسها ما تحميش البشره نتاعها ولا خاصه اللي تكون ياسر فاتحه وما تحميش البشره نتاعها باش نلقاو اون اباريسيون دو تاش برون اللي هما المشاكل نتاع لي تاش اللي يقلقوا براتيكمون برشا نساء. وزاد كيف القشره البيضاء برشا عندها توندونس اترابي اكل الحموره والقلق نتاع الكوبروز هذايا زاد الكل دو مهل المشاكل اللي نجم يعملهم الشمس وهذاك علاش نجم يكون اليوم لو سولي الشمس تكون العدوه نتاعنا. الحاجه اللي تخوف ياسر اللي مثلا اذا كان ما نحميوش البشره نتاعنا واذا كان ما نحطوش دي زيكران وما نستحفظوش على انفاسنا ما فماش كان لي زيكران فما زاد نلبسوا لي لونيت نلبسوا لي شابو نلبسوا دي معناتها دي حوايج باليدين تبدا مثلا مغطين اتسيتيرا ينجموا هاللي يو في هذوما يدخلوا كاريمون في النوايو نتاع لي سيلول كوتاني وينجموا يعملوا دي ميوتاسيون جينيتيك ويكونوا اللهم عافينا ريسبونسابل دو كونسير دو لا بو معناها عافينا وعافيكم الله. لي زيفي نيفاست هذوما نتاع السور اكسبوزيسيون اذا كان مثلا ما نحميوش نفسنا. اول حاجه ما فماش عبد صغير سورتو ما تبطلش نعرفوا اللي الشمس اذا كان ما نحميوش ما نحطوش شابو اذا كان اون سيكسبوز نهار كامل مش تحت مثلا في البحر ماناش تحت باراسول ماناش حاطين شابو سورتو للوليدات الصغار وكل معناتها سو كي سور راهو فما اون انسولاسيون معناتها لا يقدر ولا يورينا البقله اللي نسميوها احنا بلغه البقله. دونك البقله سي دو ا معناتها ليكسبوزيسيون هذيا من غير ما نغطيو روسنا اتسيتيرا تنجم وهذايا الكل دو اوز انفراروج باهي. وفما لي كو شالور كل ساعات واحد مثلا يقعد ياسر في الشمس اكسبوزي ينجم يسخر برشا ينجم يدوخ لا يقدر معناتها السخانه والشمس كي تضرب ياسر على روسنا ولا على بدناتنا نجموا نتقلقوا. اكور تيرم زاد كيف تنجم تعمل لي كود سولي كيما تعرفوا معناتها احنا ديما نقولوا مثلا احنا نحب نتبرنزا نحب نحمار نحب وي سي بيان بو معناتها حلو برشا هو واحد يبدا برونزي اما زاده مش تبدا تعمل برونزاج وبعديك تضرب دي زيغيتيم وبعديك القشره تنبل وبعديك يوليونا عنك لامبيل وبعد حريق وبعد معناتها تولي حتى نجموا ناخذوا حتى دي برولور لا يقدر معناتها لازم فريمون اون في تري اتونسيون لازمنا نحافظوا على البشره نتاعنا وقت ليكسبوزيسيون او سولي. حلو هو البرونزاج اي اما لازمنا نحافظوا ونمشيو بشويه بشويه. وكما تعرفوا معناتها كي واحد يسكسبوز تطلع كلامبيل ما عادش عندنا حمايه على البشره دونك القشره تشيح وتولي ديزيتراتي خاطر ما فعادش فما اكل باغيير
اكل فيلم واكل بارير اللي تحمي البشره نتاعنا الكل تمشي، دونك القشره تشيح وتولي معناتها مش حلو. ملي نكونوا في لون حلو ومزيان نوليو في مشاكل نتاع قشره لازمنا نصلحوهم، ولا يقدر نجموا ناخذوا حتى لي برولور من البروميير وتخلط دوزيام دوغري، معناتها واحد يولي يقاسي في المشاكل نتاع هالاكسبوزيسيون هذيا. وفما عباد مثلا عندهم تنجم زاد كيف الشمس مع مثلا عباد تاخذ في سيغتان ميديكامون انتي انفلاماتوار ولا دي زانتيبيوتيك ولا اللي هو مع الشمس تعطينا اون فوتو سكون ابل اون فوتو سنسيبيليزاسيون، معناتها تنجم تطلع حموره، تنجم تطلع اون ايرuption كوتاني، تنجم معناتها فما شويه قلق بالنسبه للعباد اللي كي سون ياخذوا فيها الانتي انفلاماتوار ولا في دوايات معينين كو سوا باش في سيغتان مالادي وكل لازمنا ديما ناخذوهم هذوما بعين الاعتبار، وما ننساوش نحميو انفسنا بالليكرون توتال ولا بالمظله ولا بالحوايج ولا اللي هو باش ما ندخلوش تحت هالقلق هذايا. الون تيرم ما ننساوش زاده اللي الشمس ما عندهاش كانش مشاكل ا كور تيرم. الون تيرم فما سكون ابل لو فييسمون اكتينيك، هذايا للناس اللي كي سيكسبوز. مثلا هنايا ناخذوا لو كا نتاع شوفور دو كاميون، وهذايا ديما لو كا هذايا يقدموه ياسر في لي غران كونغري ديرماتولوجيك. علاش؟ هنايا باش تشوفوا ان كوتي نون اكسبوزي كيما قاعدين نتراو على الشيما على الشيما جوستومون، تشوفوا هنايا لا بارتي اللي ماهيش متعرضه لاشعه الشمس. المراه هذيا تسوق في كاميونه كل يوم، دونك البارتي هذيا ماهيش متعرضه للشمس والبارتي هذيا متعرضه للشمس. دونك شوفوا هوني لاسبي نتاع الجلده نتاع البشره نتاع المراه هذيا اللي هي شوفور تخدم في لي دو بارتي. شي يصير هنايا؟ اول حاجه لي بارتي كي سون اكسبوزي باش تكون فيهم باش يصير فيهم ايبيسيسمون نتاع ليبيديرم، الكوش الاولانيه بالكل باش تولي خشينه، دونك باش تولي حرشه وباش تولي يابسه ايبيس. هذه الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه باش يصير كيما احنا حكينا مره في ان بو داناتومي في الكوش دو لابو اللي هي ليبيديرم، قلنا فما الميلانوسيت. الميلانوسيت هذيا هي الخليه اللي تعطي اللون للبشره به، وكي يضرب لو غيون تاع الشمس على البشره هالميلانوسيت هذايا باش يبدا يفا برودوير الميلانين اللي هي تعطينا اللون، اللي هي اون سورت سي اون رياكسيون دو ديفونس من الميلانوسيت هذا باش يدافع على روحه. داكوردو؟ دونك كي احنا اون سيكسبوز من غير ما نحميو المورفولوجي نتاعو، نوعيه الفورمه نتاع السيلول هذيا تتبدل. علاش؟ على خاطر احنا ما حميناهاش. دونك باش يولي باش تولي عندنا لاباريسيون دو لا تاش اللي نلقاوها ساعات دو جور لوندومان، تلقى روحك انت تقول انا راني المده هذه الكل نعمل فيها كرون، ما انت عندك عوامه قبل تو تكسبوز او سولي، معناتها تمشي للبحر ولا تخرج ولا اللي هو من غير ما تعمل حتى حمايه وتلقى نفسك افيك اون تاش دو جور لوندومان. اما هذا حتى مده كبيره باش صارت هالموديفيكاسيون نتاع نوعيه الميلانوسيت اللي هو ريسبونسابل نتاع لا برودكسيون نتاع الميلانين، واللي هو باش يعطي اون بيغمونطاسيون. ما عادش اللون باش يتوزع بطريقه معناتها ايغال، باش يولي ايريغوليي ويخرج لي اكتاج على لا سيرفاس نتاع البشره نتاعي، ونلقى نفسي افيك اون تاش على الجلده. حاجه اخرى باش نحكيو زاده على لون تيرم، ليلاستوز سولير. ليلاستوز سولير هي اون بيرت ديلاستيسيتي، وهنا لو كان نشوفوه على المراه هذيا اللي عندها اون بارتي كيما قلنا ماهيش اكسبوزي، هاوكا لاسبي نتاع الجلده نتاعها الي تري نورمال، و لاسبي كي اكسبوزي من غير بروتيكسيون تصير فيه سكون ابل اون الاستوز، البيرت ديلاستيسيتي. علاش؟ على خاطر لي غيون دو سوليل كيما كنا نحكيو قبيليكا، وهوني برينسيبالمون كي سون دو من الغيون UVA، يضرب ديريكتومون او نيفو دو ديرم. والديرم شنو اللي فيه
الفيبروبلاست والفيبروبلاست اش يعطينا الكولاجين والالاستين. دونك وقت اللي الغيون يضرب هذايا واحنا ماناش قاعدين نحميو في البشره نتاعنا بالاكران، اي بان اول حاجه تصير نكسر السيلول ونكسر الالاستين ونكسر الكولاجين، وباش تصير عندي غيد perte de fermeté ou perte d'élasticité. دونك هوني باش نعرفوا شنو ما لي زيفي اللي ينجر عليهم تنجر عليهم معناتها اون اكسبوزيسيون من غير بروتيكسيون. دونك باش نلقاو قشره شايحه، نلقاو قشره فيها برشا دغيد كيما تشوفوا هوني ليكا، نلقاو دي تاش بيغمونتير، نلقاو القشره نتاعنا ولات ايبيس خشينه وتنجم نكونوا حتى اللون نتاعها يتبدل اي الفا مونكي d'élasticité. وهذايا الكل علاش؟ على خاطر بيان سور اون سيت اكسبوزي برشا في معناتها برشا من غير بروتيكسيون، و ا لون تيرم هذا شنو اللي نجم ينجر عنه. لازمنا نعرفوا زاده اللي لا فوتو عندنا اون فوتو بروتيكسيون ناتوريل من عند ربي. معناها شنو هي لا بيلوزيتي اكل دو في وكل هذاك اللي موجود هذاك الكل على مثلا الشعر اللي كي بوس او نيفو دو كور، هذاك حمايه للبشره من معناتها ناتوريلمون يحمينا. فما حاجه اخرى لا باريير كوتاني، الكوش كورني اللي احنا نلقاوها اكومولي على سيرفاس دو لا بو، هذيك الي ايبيس باش تحمي جوستومون البشره من هاللي غيون هذوما اللي كيفون فريمون لا ديتروير. حاجه اخرى العرق، كي نعرقوا عندنا اون اكسيون كونتر سو غيون يو في بي دو لاسيد يوروكانيك اللي هو موجود او نيفو دو نوتر معناتها سيور في العرق نتاعنا، اللي هو باش يحمينا ناتوريلمون من اشعه الشمس هذيا. وحاجه اخرى الميلانين اللي كنت نحكي عليه قبيليكا، اللي هو سي ان ميكانيزم دو فوتو بروتيكسيون لو بلوز امبورطون. معناتها السيلول هذيك سي فريمون معناتها ان ميكانيزم ناتوريل عطاهولنا من عند ربي سبحانه، اللي هو اللي تري امبورطون باش يحمي البشره من المشاكل هذيا. حاجه اخرى زاده اللي هي نعتبروها من الفوتو بروتيكسيون ناتوريل، اللي هي لي فوتوتيب. شو معناتها فوتوتيب؟ معناتها كل واحد معناتها كل انسان il est lié à une pigmentation naturelle et à sa capacité de photoprotection acquise induite par le soleil. احنا نجموا نلقاو القشره الفاتحه اللي احنا اون لا كلاس فوتوتيب 1 حتى للفوتوتيب السادس اللي هو القشره الغامقه ياسر. وهنايا سا ديبون دو لا ميلانين، وهذايا فما دي فاكتور هيريديتير، معناتها فما معناتها حاجه وراثيه اللي باش تعمل لا ديفينيسيون دي فوتوتيب، معناتها عباد فاتحه وعباد غامقين. واحنا اون جينيرال اون سو سيتو معناتها اون جينيرال لو مغرب احنا قمحيين شويه، معناتها بين فوتوتيب 3 وفوتوتيب نجموا 2 3 4 معناتها احنا في الغامق اون فادي. باهي الفوتوتيب احنا باش ناخذوه بعين الاعتبار باش من بعد نعرفوا شنو ما لي زانديس اللي نجموا ناخذوه، وهو نعتبروه من الفوتو بروتيكسيون ناتوريل. Donc تقعد ديما la meilleure protection contre les effets du rayon معناها du rayonnement soleil ديما هي les vêtements. معناها قد ما تلبس حوايجك وتبدا معناها قد on est protégé. ما ننساوش زاد كيف لي برودوي سولير اللي نعتبروه اليوم ان كومبليمون انديسبونسابل ان كا ديكسبوزيسيون سولير سورتو سور لو فيزاج. معناتها توا احنا ملي يدخل الصيف راهو obligatoirement l'application de l'écran elle est indispensable. هنايا باش نزيد نفسر شنو ما لي فوتوتيب. لي فوتوتيب 1 هو العباد اللي يسون فريمون تري سنسيبل او سولي، معناتها العباد الفاتحين
دونك كي تبدا عندنا اون اكسبوزيسيون فريمون تري امبورطونت معناها بحر اكتيفيتي اكستيريور تخرج تطلع للجبل روندوني و اوتر هذوما راهم لا بروتيكسيون اللي باش يستعملوها راهو اس بي اف 50 بلس ما فيش حتى كلام. دونك هذوما العباد لازمنا نحافظوا ياسر على معناتها وقت الاكسبوزيسيون معناتها ليكران اي انديسبونسابل. باهي بالنسبه كي تبدا عندنا اون اكسبوزيسيون اكستريم معناها تطلعوا في لي زوت مونتاني في لي تروبيك اتسيتيرا كيف راهو توجور تري اوت بروتيكسيون لازمنا فريمون نحافظوا عليها ونتبعوها. القشره هذيا خاطرها الي اكستريممون سنسيبل او سولير خاطرها فاتحه برشا. دونك هذوما العباد ils sont classés sur un phototype 1. Le phototype 2 اللي نجموا نلقاو certaines personnes sont sur un phototype 2 فاتحين ils sont sensibles au soleil. l'écran هنا يكون في الشتاء نجموا نكونوا sur un SPF 30 et maximum un SPF 50 معناها كي ما نبداوش في une exposition très importante. كي نبداو une exposition extrême ديما ما نستغناوش على SPF 50. L'intermédiaire اللي ما بين البنين نقولوا قمحيين phototype 3 et 4. Donc qui تبدا عندي une exposition importante ديما une haute protection avec un SPF 30-50 كيف اذا كان exposition extrême باش نقعد ديما في 30 وانا ماذا بيا ديما 50 قد ما نبدا 50 قد ما انا نبدا محميه. في لي فوتوتيب 5 و 6 اللي احنا نعتبروهم اسي ريزيستانت خاطر لي ميلانين نتاعهم لي معناتها de bonne quantité de grosse quantité de mélanine. Donc عندنا une photo protection naturelle كبيره. donc هنا نجموا في l'exposition importante حتى un 10 يزي 6 وكي تبدا moyenne protection par exemple exposition extrême باش نمشيو sur une moyenne protection نمشيو من SPF 15 حتى SPF 25. ceci dit que حتى الفوتوتيب 5 و 6 رانا لازمنا نحميو البشره على خاطر ما عندهاش كان تعطيني ديتاش و اوتر اما à long terme راهو فما une destruction نتاع هاك لي بروتيين دو لا بو اللي هما الكولاجين والالاستين. حسب رايكم دا دونك هالشمس هذيا باش تكون لامي نتاعنا والا للمي؟ ايبا انا الاجابه باش تكون زوز لي دو. علاش؟ على خاطر ديما باش تقول لي دو وي مي كي نجي نشوف انا القلق اللي نجم يعملوا الشمس اكثر منه من الحاجات الباهيه. دونك باش نمشي فريمون اللي هو ينجم يكون لينمي نتاعنا الشمس. لي زيفي بينيفيك نشوفوهم احنا اما شويه شنو معناتها سانتيز دو لا فيتامين دي لا بون هومور اتسيتيرا هذاك الكل نشيخوا بيه مي شويه بارابور على المشاكل اللي نجم تعملهم الشمس على البشره نتاعنا. دونك اول حاجه لازمنا قواعد نطبقوهم. الصغيرات اللي قبل ال 15 سنه ماذا بينا ما نعملوش اكسبوزيسيون كبيره برشا. ماذا بينا نبعدوا على الشمس بين ال11 و4 نتاع العشيه في الصيف سورتو. وكان احنا في البحر ولا مشينا من الصباح ولا اللي هو ماذا بينا نقعدوا في الظل. معناها مش خاطر نحب ناخذ لون ولا نحب ماذا بيك اذا الشمس سورتو ما بين ال11 و4 نتاع العشيه ماذا بيا نقعد في الظل اي جيفيت ليكسبوزيسيون. حاجه اخرى نلبس دي فيتمون معناتها حاجات خفاف حاجات فما توا ولاو يعملوا حتى بور الوليدات الصغار ولا العباد كي سون تري سنسيبل اكل لي مايو كي سون معناتها هما بيدهم انتي يو في ا يو في بي معناتها يحميهم. دونك ما فيها باس زاد الصغيرات نستحفظوا عليهم به لي مايو هذوما. نلبسوا المرايات باش نحميو زاد عينينا والكونتور دو لوي. كان لازم زاد لي شابو الكبار اللي ماذا بيه يحمي معناتها كيما البقعه اللي انت فيها. ما ننساوش لابليكاسيون نتاع الكريم سولير هذاك ولا لي كريم سولير معناتها باش نحمي البشره اذا كان انا في البحر جو ميكسبوز ولا اللي هو ماذا بيا نحمي البشره نتاعي. مينيموم لازمني 30 باش هاكا سورتو في لي بارتي اللي ماهمش معناتها لي زون ماهمش كوفيرت بار لي فيتمون. وما ننساوش سورتو نعاودوا لابليكاسيون نتاع ليكران نتاعي ولا لا كريم سولير
après 2 heures et surtout بعد النعوم. معناتها كان دخلت في البحر ماذا بيا نعاود l'application. Donc l'application تاع l'écran تاعنا إذا كنا في البحر باش نعاودوها كل ساعتين، وإذا كان مثلا خرجت باش نخدم وأوتر راهو بعد 4 سوايع تكون l'application تاع المعاودة تاع l'application تاع l'écran توتال نتاعي. الحاجة اللي لازمنا ناخذوها زي كيف كيف بعين الاعتبار هي المرأة الحامل. المرأة الحامل en général elle est عندها بشرة bouleversée par le elle est fragilisée par le bouleversement hormonal. المشاكل نتاع les hormones ينجموا يقلقوها. Donc ماذا بينا نعملوا des séances UV en institut باش pour éviter que le masque de grossesse وسورتو هذايا ماذا بينا الطبيب ينصح به. وزاد كيف كيف ان دريناج لامفاتيك. علاش؟ على خاطر المراه الحامل في الصيف تنجم الا تخاف مشاكل نتاع سيركولاسيون دو سون في ساقيها ويوليو ساقيها ياسر ثقال. دونك ما فيها باس تعمل هاللي دريناج باش يسهل لها معناتها باش ينحي لها القلق نتاع لا لوردور او نيفو دي جامب. بيان سور لازمنا ننصحوا سورتو المراه الحامل انها السكسبوز با برشا في الشمس. دونك هذا هو ان بو معناتها لي غروند لين، ما دخلناش ياسر دون لو ديتاي تكنيك بارابور لو سولي وشنو هما لي زيفي الباهيين نتاعو وشنو هما الحاجات الخايبه اللي تنجم تصير لنا اذا كان اون سكسبوز et surtout si on ne se protège pas. شنو اليوم أغذية تنصحنا وشنو هي لا ريبونس اللي تقدمها لنا أغذية باش نجموا نحميو نفسنا من هالشمس. وسورتو ما ننساوش أن هاللي برودوي هذوما باش يكونوا أصحابنا في هالصيف هذايا. أول حاجة l'écran solaire. L'écran solaire نتاعنا أغذية. Donc une jolie présentation كيما قاعدين تشوفوا عنده une haute protection avec un indice de protection SPF 50 وهذا هو اللي مقررينه معناتها à l'échelle internationale اللي أنه l'indice de protection ما ينجمش يفوت SPF 50. معناتها SPF 50 بلس رانا محميين 98% من السبيكتر. معناتها كان عندي SPF 30 هنايا كما كنا نحكيو قبيله الفوتوتيب هو اللي باش يفا ديتيرميني قداش عندي معناتها SPF 30 ولا SPF 50. احنا هاو نمشيو في SPF 50 رانا محميين نجمو نقولوا 98% من السبيكتر. البارتيكولاريتي نتاع ليكران تاعنا سي كيلي انفيزيبل وهذا كلكم تعرفوه. إلي كونسونطري ماهوش مزيت ما يقلقش. إلي واتر بروف وبيان سور يدخل فيسا من غير ما كلفي ان بو كولون اللي يقلق. الكونساي اللي نحب نعطيه لكم بالنسبه للابليكاسيون تاع ليكران تاعنا اللي هو اون لابليك 20 مينوت قبل ما نخرجوا اي اون فا لو رينوفلي كل ساعتين. وتوا بعديك باش نعطيكم لاستوس نتاع لابليكاسيون بور ريوسير ونعرفوا نفسنا ان كل بقعه في الوجه وكل سنتيمتر في البشره نتاع الوجه نتاعنا راهي elle est protégée. On l'applique une dose suffisante وهاو باش نعطيكم طريقة الاستعمال. باهي بالنسبة للابليكاسيون de notre crème solaire ولا de notre écran. أول حاجة ناخذ الانديس نتاعي اللي هو un indice protection SPF 50 et on va suivre une méthode اسمها je dose, je dépose et j'étale. Donc ناخذ بمقدار زوز 2 مليلتر. معناتها هوني باش تقول لي زعما انا كيفاش باش نقيسو؟ نقول لك نص مغرفه نتاع قهوه كونتيتي نتاع اكران واللي هو باش يغطي لي 2 ملغ. النوازيت هذيك باش تغطي لي باش معناتها 2 ml ولا شنو باش تغطي لي لا بارتي نتاع الوجه الكل. من بعد باش جو في ابليكي بار دي توش معناتها باش نبدا جبين لي جو le menton et le nez. D'accord. به وبعد باش نحل le produit اللي حطيته par des mouvements circulaires من غير ما ننسى حتى بارتي. نخلط حتى للوذنين، نخلط حتى الباس دو كو، وكان لازم
ما فيها باس نخلط حتى لو ديكولتي باش نحمي، خاطر كيما تعرفوا راهو الشمس زاده تضرب او نيفو دو ديكولتي، وتنجم تكون عندنا كل لاباريسيون دي تاج اللي نلقاو مع الديكولتي ولا حتى على ظهر اليدين. من بعد لابليكاسيون تاعي بيان سور باش نعاودها، كاني في البحر كل ساعتين وكاني في البرا ماشي نخدم كل 4 سوايع. هذه بالنسبه للابليكاسيون نتاع ليكران تاعي. وقت اللي نعمل لا بروميير ابليكاسيون معناتها نخليه يستنى معناتها 10 مينوت دو بوز ونعاود نرجع من الاول جديد نعاود نحط. هاي الطريقه كيفاش باش تنجم تكون في الجيستوير. دونك فوالا دونك نحط جو ديبوز ومن بعد جو في ايتالي، ما ننسى حتى بارتي من الوجه لو كو اي لو ديكولتي، سي امبورطون. نتعدى للبيبي كريم. البيبي كريم نتاعنا اللي هو فيه ان انديس دو بروتيكسيون 30 qui va unifier le teint باش تعطينا اون هيدراتاسيون. هنايا شنو باش معناتها سيغتينمون الكلكم باش تقولوا لي شنو هو الفرق بين اكران وبين البيبي كريم. هوني البيبي كريم سي ان سوان كي va lisser la peau باش يغذي البشره، باش باش يعطي بون مين على خاطرها الي تانتي الي كوفرونت. معناتها حتى كان عندي شويه مشاكل مثلا نحب ولا قلق ولا اللي هو باش تكون كوفرونت على خاطرها فيها دي بيغمون تانتي الي سون فيلتر شيميك والي واتر بروف، معناتها حتى كان بالوجه ما تتنحاش. اما انه رومبلاس با ليكران خاطر لانديز الي دو اس بي اف 30. معناتها باش نمشي نخدم نجم نحطو في عود نحط فون دو تان وكريم دو جور وي باش نحط البيبي كريم نتاعي. نجم نحط ما كريم دو جور هذيك ما فيش كلام، اما نزيد البيبي كريم هاكا معناتها او ليو دو باسي مون فون دو تان اتسيتيرا. من بعد كي نجي خارجه مثلا اكل معاوده باش نعاود اسمو مولا مثلا بعد 4 سوايع خاطر لانديس بشوفه لا دوري دو في نتاعو نحط مون اكران. فوالا دونك الي كونسيي بور تو تيب دو بو. اذا كان القشره نتاعنا شايحه ديما انا نقول حتى كاني شايحه والا ميكس ولا اللي هو ماذا بيا نحط ما كريم دو جور ما فيها باس، خاطر لا كريم دو جور معناتها الي هيدراتونت و elle va pénétrer اتسيتيرا و elle va hydrater la peau. ما فيها باس اني نغذي البشره نتاعي قبل ما نحط ما بيبي كريم، قبل ما نحط مون اكران توتال، قبل ما نحط مون ماكياج اللي هو ماذا بيا ديما ما كريم دو جور هي اول ايتاب في الريتويل نتاع السوان تاعي. فوالا كيما تشوفوا توا الكونتوني دونك il est de 30 ml حلوه. لا تانت نتاعها لي تري جولي تعطي بون مين، لا اون اكسيون انتياج، لا اون اكسيلونت هيدراتاسيون اي وانا نعتبره ان بون بيرفيكتور دو تان وينجم il nous accompagne في هالصيفيه هذيا مثلا بور دوني بون مين وفيها لا بروتيكسيون. وهذايا شنو اللي قاعدين نلوجوا عليه ديما. نتعدى للسيكس كريم. السيكس كريم اللي هو سي ان سوان انا نقول جلوبال، علاش خاطر فيه برشا بوكو داكسيون. عنده اون اكسيون هيدراتونت يرطب البشره ويغذيها، عندها اون اكسيون انتياج معناتها الفا اجير على التجاعيد اللي موجودين على البشره، عندها ان ايفي اكليرسيسون معناتها تفتح شويه البشره، والي تنتي معناها فيها لون. معناتها للناس اللي ما مثلا المراه اللي ديما اكتيف واللي ماذا بها حاجه برك وما تحب ما عندهاش برشا وقت وكل، معناتها نجم نقول لك سورتو كان عندها دي تاج و الفو اكليرسير لو تان نجم نقول لك سي لا ريبونس معناتها الريبونس لها لو جونغ دو كليونت هذي ما فماش خير من. وزيد فيها ان اس بي اف 50 معناتها تقول لك انا باش نحط برشا حاجات على وجهي ما نجمش ما عنديش وقت ما عنديش وسع بال اتسيتيرا. با هوني الجواب باش يكون السيكس كريم. مي ما لازمناش ننساو اللي ونأكد عليها هذيا اللي السيكس كريم ماهيش اكران توتال، فيها انديس دو بروتيكسيون تحمي البشره من الشمس، انديس دو بروتيكسيون معناتها لو بلو زيلوفي اعلى ما فما في البروتيكسيون. اما ما نجمش نعاود لابليكاسيون تاع السيكس كريم
4 مرات في النهار ولا كل ساعتين. علاش؟ على خاطر اللي كومبو عندها معناتها ان انسامبل داكتيف اللي ينجم المعاوده نتاعها اشاك فوا تقلق البشره وتنجم معناتها يصيروا مثلا ديزيربسيون ولا سيغتان معناتها شويه قلق في البشره، وذاك وماهوش لو رول نتاعها دايوغ سو ني با ان ايكران توتال. هذا شنو اللي نحبوا ناكدوا عليه. دونك سي ان سوان اللي باش يصلح، اللي باش يعطي اون بون مين. ناكدوا اللي ماهوش ايكران تنتي واللي ما نعاودوهش كل ساعتين، واللي اون لابليك على الوجه الكل، وسورتو نبعدوا على الكونتور دي زيو على خاطر سي ان سوان بور لو فيزاج وماهوش في بور لو كونتور دي زيو. دونك هذوما الحاجات اللي ينجموا يمشيو معنا في الصيف فيو عندنا فيهم دي انديس دو بروتيكسيون. نجموا نخرجوا. نجم تقول لي انت باهي هاني حطيت انا السكس كريم نتاعي، اي وقتاش نعاود انا كي نخرج من بعد 4 سوايع شنو اللي نعمل؟ بعد لا نخرج 4 سوايع نعمل ليكرون توتال نتاعي، معناتها ما فماش حتى مشكل. نحط ليكرون فوقها باش نعرف روحي اللي انا حاميه البشره نتاعي. نحب نعمل اون بوتيت مش كومباريزون معناتها اسكو لا سيكس كريم رومبلاس ليكرون. جاوبت عليه قبيله مي باش نعاود كمان ناكد عليه باش نشوفوا شنو يعمل ليكرون وشنو تعمل لا سيكس كريم. السيكس كريم سي اون كريم كما قلنا هيدراتونت، سي اون كريم دو سوان انتياج، سي اون كريم دو سوان تفتح الطان البشره، سي اون كريم دو سوان تانتي فيها زوز الوان، فيها لو تان كلير والتان بيج ابريكو، وعندها اون اكسيون انتي تاج تفتح زاد كيف لي تاج، وفيها ان انديس دو بروتيكسيون 50. دونك كي نحط انا الكريم هذيا باللي زاكسيون هذوما الكل ونخرج للشمس راني حاميه البشره نتاعي. اما ما نجمش نعاودها كل ساعتين والا كل 4 سوايع اذا كاني انفي. باهي نجي لليكران. l'écran شو يعمل؟ il va protéger البشره نتاعنا بيان سور انديس دو بروتيكسيون 50 هذيك مفيش كلام باش يحمي البشره نتاعنا هكا هاو. دونك سي ان برودوي نزيد نعاود اللي هو حمايه للبشره. دونك اوت بروتيكسيون سولير عنده برشا حاجات الي انفيزيبل ما يقلقش. برشا عباد يقول لك انا ما نحبش نحط ليكران على خاطر مثلا يتلبق برشا يقلقني، ولا خاطر افي ماسك، ولا على خاطر ويلو فهمت. دونك ولا يقعد ياسر على سيرفاس وانا ما نحبش شكل لي كوش ايبيس. احنا لا تكستور دو نوتر ايكران اول حاجه كي نحطو ما نشوفوش، وانا عندي توجور اون بروتيكسيون il est concentré ماهوش غرا ماهوش مزيت ويلي واتر بروف معناتها نجم ندخل ولا نغسل وجهي بالماء معناتها ما يتنحاش، وزيد يدخل ياسر في معناتها il pénètre rapidement sans اكل في كولون معناتها يدخل في البشره من غير ما يخلي التلبيطه والتلبيقه. دونك هذا هو بارابور على لا ريبونس ارفيا سامحوني بالنسبه للسيزون استيفال هذيا كيفاش نحميو البشره نتاعنا. دونك وفسرنا سورتو لا ديفيرونس بين السيكس كريم وبين ليكران توتال، وبيان سور عندنا البيبي كريم كي فا نوز اكومباني هي وليكران والسيكس كريم لها السيزون استيفال هذيا. ان شاء الله كنت فتكم بهالمعلومات هذوما، وان شاء الله يوغا دوتر سيسيون معناتها كل نهار خميس عندنا موعد ان شاء الله باش نعاودوه هذايا لا بو اي سولي هالتيم هذايا على خاطر توا احنا في وقت الصيف في وقت الشمس في معناتها نحبوا نوعيو ياسر العباد باش نفسروا اهميه حمايه البشره واهميه ليوتيليزاسيون سورتو نتاع لي زيكران توتو اللي هو باش يحمي البشره نتاعنا ويحمينا احنا ويحمي صغيراتنا زاده. وهكا كنا كملناها الفورماسيون هذيا، ونعدي توا لا بارول بتاتر السرور ولا كان فما كيلكو كيسيون نحاولوا نجاوبوا عليهم.